اسم الحركي ريفان حسكة، اسم الثلاثي محمد راشد أحمد إبراهيم، مواليدي 1997 يعني عمري تقريبا شي 29 سنة. أنا من هون من الحسكة من بشيرف المحرجة. احنا تقريبا احنا 11 شخص بالبيت، في أخ أكبر مني وفي 2 أصغر مني، وعندي 4 بنات 5 بنات خواتي، وعندي أبوي وأمي بالبيت. أبوي زلمة كبير شوي بالعمر، عمره تقريبا حوالي 60 سنة. وقت كنت أدرس كنت أطلع أشتغل، كنت أبيع حمص وبوزة وما بوزة والشغلات هاي أنا وأخوي الأكبر مني مشان نساعد أبوي شوي المصروف، وإحنا عيلة كبيرة. ما كملنا الدراسة، طلعنا وقمنا نشتغل مشان نساعد أبونا مصروف البيت، وظلينا هيك لبين ما كبرنا ووعينا على حالنا وكملنا. يعني ما انه تركنا الشغل ورجعنا كملنا الدراسة، ما رجعنا كملنا الدراسة، ظلينا نشتغل نساعد أبونا. وبعدين نزلت على السوق بدي أشتري أغراض، وانكمشت عسكري عند النظام أول نظام البلد. كمشوني ظليت تقريبا 3 سنين. كانت المعاملة معنا بالمرة يعني خالص، يعني معاملة سيئة بالمرة، لا في أكل لا في شرب، كنا نشتري الأكل على حسابنا. يعني معاملة كانت بالمرة يعني خالص، ما في لا احترام لا تقدير للعسكري الواقف مثلا على الحاجز، ما في احترام. كانوا مشان المصاري مستعدين يسوون بالعسكري شي وشوي، يعني عندهم المصاري كان أهم من حتى حياة العسكري. يعني العسكري عندهم ولا شيء بالنسبة مشان المصاري والهاي، عندهم العسكري ولا شيء. عمرين ويروح على العسكري ما يصير بيه ما يصير بيه، ما يهمهم المصاري بس. ما كانوا يفكرون لا بعسكري لا بأكله لا بشربه ولا بشي، كانوا يفكرون بس شلون بدهم يجمعون مصاري. وكنا وقت ننزل إجازات ما ينطونا إجازات إلا ياخذون منا مصاري. كان كل راتب يخصمون منا، أنه أنت نزلت كم يوم بدنا نخصم منك، احنا قاعدين ننزلك مصاري. يعني كانت حياة بالمرة. خدمت تقريبا 2.5 3، كرهت حالي. شلون قضيتها 2.5 ما بعرف، ذل وإهانة وما تقدر تحكي شي. يعني إذا بدك تحكي كلمة بدك تنحبس وبدك تنهان وبدك تنضرب، ويجوز يخفونك عن الوجوه زادين، يعني ما تقدر تحكي أي كلمة، مجبور أنت. فلذلك تركت. ايه فتركت من هنيك وجيت لأول حاجز كان فيها الرفاق، وشافوني لابس لباس عسكري. ايش انت؟ سألوني ايش هاي، قلت لهم اني عسكري وانا فريت من عندهم، ما عاد بدي اخدم معاهم ولا بدي شيء. جابوني بسيارة وجابوني هون على المركز، جابوا لي اكل وشرب، ويعني استقبلوني احسن استقبال وقدروني، وصلوني لبيت اهلي. وجيت على البيت ما رحت على اي مكان. كنت اشتغل بالعتالة. ظليت فترة وفي أصدقائي زادين مع الرفاق، كان يحكوا لي إنه شلون معاملتهم كويسة وشلون يقدرون الواحد، وكل واحد يعني له احترامه وتقديره، ما في إهانات. يعني أول شيء أنا استغربت لأنه آه، عند النظام البائد كرهنا حياتنا من وراء المعاملة، معاملتهم سيئة بالمرة. فحبيت إنه من قد ما يحكوا لي حبيت إنه أنضم مع الرفاق. وقت انضميت يعني شفت في فرق كثير، يعني لك احترامك تقديرك، ممنوع انه احد يحكي عليك او يسمعك كلام مو كويس. يعني استقبلونا احسن استقبال، وحبيت انه اظل اكمل مع الرفاق. فوج شهيد شيان، طابور شهيد دمهات، ورفاق يعني اكثريتهم اصدقائي بالمدنيه يعني.
قبل منه، وكنا يعني مثل ما تقولين أهل وأصدقاء، يعني أصدقاء طفولة. طلعت على الحملة معاهم كمان. أول شي ما كان بدهم يطالعوني على الحملة، قالوا لي أنت لساك يعني جديد جاي. قلت لهم لا، أنا بدي أطلع على الحملة، أنا حابب إني أطلع على الحملة، لأنه أني أول شفت يعني في حملات وهاي. أول شي كانوا رافضين، بس بعدين أنا رصيت عليهم وقبلوا إنه أطلع يعني. أول حملة كانت إلي، طلعت معاهم على الرقة واشتبكنا إحنا والدواعش، يعني كنا إيد واحدة وقلب واحد، وكنا خايفين على بعضنا. وصارت معانا كم موقف هيك، في الدواعش كانوا ناصبيننا كمين، والحمد لله الرفاق يعني كلهم كانوا مستعدين ونفذونا من هالكمين هذا. كمان كنا ببناية تقريبا تعتبرينها على العظم، كنا فايتين بيها جديد. الطلب في منطقة مقابلنا فيها كلها دواعش. طلعنا على البناية وكان فيها أول متمركزين بيها الرفاق. صار تبديل جروبات، احنا بدلناهم، هم طلعوا لنا صار لهم فترة يعني تقريبا 20 يوم بالحملة، رحنا بدلناهم. وفي رفاق ثانيين معانا بجروب ثاني تقدموا على البناية المقابلنا. كان في رفيق توفيق ورفيق أبو كردو وزانا، كانوا بالنقطة هاي. كان بدهم يفتحون طلاقية تطلع على المنطقة اللي قبالنا، يكشفون الوضع شلون. يعني الطلاقية هاي اللي بدهم يفتحونها في مقابلها شارع، يعني تبين التحركات كلياتها. هم قاعد بدهم يفتحون طلاقية، فجر عليهم لغم، استشهد هذا التوفيق. ورحنا شلناه وجبناه، حطيناه بالسيارة بالهمر. وفي رفيق ثاني زاد اسمه أبو كردو، زادين من الشظايا، اجرين وانضربوا اثنيناتهم. في رفيق زانا زادين استشهد هو كمان الله يرحمه، من ضغط اللغم. اجته حجر هون مشخفة من تبع البلوك، جته هون بمكان واستشهد الله يرحمه. فاحنا حبيت انه اكون مع الرفاق الثانيين، صار في عندهم نقص يعني، حبيت انه اكون معهم بالخط الامامي. انا وفي معي 3 رفاق زادين، في رفيق شاهين وسالار. حبينا انه نكون معاهم بالنقطة هذيك، تواجه في قدامنا دواعش. ضلينا وصار علينا هجوم، تسللوا الدواعش اللي عندنا، لانه قاعدة المنطقة اللي كنا بيها كلها بنايات مفتوحة على بعض. فاتوا الدواعش وتسللوا علينا. فالحمد لله الرفاق كانوا جاهزين بكل شيء يعني. بس في رفيقة استشهدت، ضربوها بالسفنج، كانت هي على صفرة الدرج، يعني بناية طابقين، والبنايات اللي جنبها كلها عاليين. ضربوها بالبسفنج ووقعت في القاع، وضربها القناص فما هي استشهدت، ورجع يضربها القناص تبع الدواعش. جتنا مؤازرة من الرفاق واشتبكنا معهم تقريبا شي 3 ساعات أكثر كمان. كان بدهم يطلعون علينا على البناية، لأنه من جوا قلت لك البناية على العظم، مو معمر لا حيطان ولا شي، بس دنقات والسقف كل البناية. فالرفاق كانوا متجهزين والحمد لله انه قدرنا انه نردهم.
ما خليناهم يصلون لي عندنا. تقريبا ظلينا شي 3-4 ساعات احنا مشتبكين معاهم. تحررت، فلسه كان في انوب لسه بمناطق لقدام احنا ما حضرنا. صار تبديل جروبات وجيت انا وصارت بلشت حملة دير الزور وطلع اسمي بالحملة وطلعت. كانوا الدواعش يعني عرفانين انه بده الرفاق بدهم يفوتوا، كانوا كل شيء ملغمين، يعني في سبيل حتى اللمبة يحطون بها لغم يلغمونها، الباب يلغمونه. فلذلك ما كنا نقدر نفوت انه على ناخذ نقطة يكون بابها مسكر، لانه راح تكون ملقمة، هي مبينة انها ملقمة بها موجود شرطان على حرف الباب، يعني بس دفشت الباب بده يتقبل. كان في رفاق تعرف انه قبلنا، يعرفون انه وين في موجود في الغام، لان هم راحوا قبلنا، يعرفون المنطقة هاي ايش قد فيها الغام، كانوا يعرفون المناطق اكثر منا. في رفاق معنا كانوا هم من نفس المناطق دير الزور، كانوا يقولوا يحكون انه احنا نعرف المنطقة هاي كلها، يعني نقدر نمشي بيها اكثر منكم، لانه احنا بنعرف مداخلها ومخارجها وايش يكون فيها، لانه فينا قرايب بيعرفون يقولون انه مثلا كان في هنا دواعش بهالمنطقة، كان في دواعش كان يدلون انه مثلا بيهن لغم. ايه فتنا على الجديد عقيدات، وفتنا اخذنا تقريبا شي نص القرية. صار تبديل الجروبات غادي. وقت بدلنا الجروبات طلعت الجروبات بدأت تمشي ترجع على الحسكة واحنا نستلم مكانهم. اجن سيارتين مفخخات وفجرت بالجروبات، واحدة فجرت بالجروب والثانية فجرت على الطريق، واستشهد تقريبا شي 30 رفيق منها. وبعدها في رفاق زادين قالوا لي ترى الطريق قدامكم في دواعش وكل القوات ما قدرت تفوتها. قلنا احنا بس اضطر الامر احنا بدنا نفوتها، مو بكيفهم غصبا عنهم، بدنا ناخذها منهم. وفتنا على القرية، اخذنا نص القرية تقريبا، وقعنا بكمين بالليل. كان ناصبيننا كمين الدواعش. كنا ببناية وكان في بيت مغابينا بدنا نطلع عليه عشان نمشطه كلها واحنا رايحين هيك اول باول. كان في حافرين انفاق تدخل على البيوت. هاي الحملة الثانية تصوبت فيها انا. رفاقنا حكوا معنا قال احنا جايين عليكم، لانه في جروب استلم النقطة اللي هم فيها وهم بدهم يجون يستلمون النقطة اللي احنا كنا فيها. فالدواعش كانوا قريبين بالنص بيننا وبينهم، سمعوا الصوت وطلعوا علينا واشتبكنا مع بعض، وانا تصوبت وقوميتاني تصوب. كان في معانا 5 رفاق النوب اشتبكوا معاهم، جو 2 سحبونا انا وقوميتاني. فكوا اليشمر من راسي وجاي يربطون اجري مشان يوقف النزيف، واشتبكنا معاهم لبين ما رفاق زاد اجت علينا مؤازرة، طلعونا من الحصار هذا، شالون الرفاق على نقطة اللي كنا فيها قبل، ومن نقطة لنقطة رجعونا على أول نقطة أنا وقوميتاني على أول نقطة كنا فيها. استنينا لبين ما يطلع الصبح. هاي الحكي تقريبا بالساعة 1:30 بالليل 2. خلونا للصبح لبين ما اجت علينا السيارة تسعفنا، لأنه ما قدروا بالليل تجي السيارة، لأنه تجي السيارة بالليل بدها يضربونها الدواعش. استنوا للصبح والرفاق تقريبا شالونا شي مسافة شي 2-3 كيلومتر على ظهورهم، شالونا لبين ما وصلونا المكان انه يعرفون انه الدواعش ما يقدرون يصلون للمنطقة هاي او يضربون السيارة وتعدي. سعفونا واخذونا على حقل العمر، سوونا اسعافات اولية، يعني بس هيك ضمدونا نظفونا جروح انا وقوميتاني. كان في معانا رفيق زاد متصاوب. وجابونا على الشدادي زادين، زاد ريحنا شوي. سوونا غيروا على الجروح ضمادات وجابونا هون على المشفى شهيدة سارية.
وبلشت علاجي. سويت عملية بس عمليتي ما زبطت لأنه الطلق اللي أكلته طلق بكسي متفجر، سبب عندي ضياع تقريبا شي 9 سنتي بالعظم. صوبت أكلت طلقتين بكسي هون، فالدكتور ما قدر إنه يسويها لأنه راح عظم كثير يعني ما ظل مجال إنه بده يسوي لي إياها عملية تزبط ترجع مثل أولي. ظليت أعالجها وأخذوني على منبج زادين، سووا لي عمليات وعلقة مشتي وأخذوني آخر شيء على الشام. عالجت بالشام تقريبا، ظليت شي 3 سنين أتعالج بالشام وما زبطت إجري لأنه تعبت إجري، لأنه العمليات اللي سويتها ما كانت عم تزبط لأنه العظم ما كان يلحم على بعضه، كان متضرر زيادة. بعدين صارت قرقرينة بيها لأنه العظم ما جاي يصل على بعضه، صار بيها قرقرينة وقالوا لي بدها بتر. قلت لهم عادي ابتروها، بس المهم انه لساتني انه اني يعني لساتني على حيلي عادي، يعني اذا انبترت تجري عادي، يعني ماني احسن من الرفاق اللي راحوا. والحمد لله، هاي الحمد لله بعد ما بترت تجري تقريبا ريحت شي 8 9 شهور. بعدين ركبت رفاق، خذوني ركبت طرف صناعي. يعني تعذبت اول شيء كثير على العكازات، بس من ركبت الطرف الصناعي الحمد لله صار وضعي احسن. يعني هسه اروح اجي اشتغل، اقدر اشتغل. اول ما باصابتي ما كنت اقدر اشتغل اي شغله خالص، يعني مثل ما تقولين بالفرشه، ما اقدر لا اشتغل لا حتى حالي ما اقدر اعين حالي. الشرف إلي، إصابتي شرف إلي، لأنه حبيت إنه أفوت بهالطريق هذا في سبيل إنه ما أخلي دواعش يفوتون على مناطقنا، ومثل ما تقول نحمي شرفنا وعرضنا وأرضنا، وما نخلي الدواعش تفوت لي هنا. ولأنه الدواعش هم والدولة يعني النظام البلد يعني نفس الشيء، ما يفترق عنهم كل شيء، هذول يذبحون فينا وهذول يذبحون فينا. فاحنا حبينا انه نصير بوجههم، ما نخليهم ياخذون اللي بدهم اياه هم ولا يسيطرون علينا. اول ما جينا على دار الجرحى في رفاق كثير جرحى معانا، يعني كنا نشوف بعضنا اكثر ما نشوف اهاليتنا. كنا اللي يقدر يمشي على جرينه يساعد الرفيق اللي ما يقدر يمشي، مثلا الرفيق ما يقدر يتحرك من الفرشه بالمره، بده مي بده شاي بده اي شيء، الثاني اللي يقدر يساعد يروح يجيب له. يعني كنا مثل ما تقولين احنا اكثر من اهل، لانه نشوف بعضنا اكثر ما نشوف اهاليتنا. كانت المعامله كويسه، العلاج كويس كمان، مو كويس انه ممتاز، يعني ما كانوا يقصرون علينا. يعني الواحد اذا كان يوجعه راسه ياخذونه على المشفى. معاملتهم لنا كويسة، ما كان ينقصنا كل شيء. كانوا يسوون دورات، اللي ما يقدر يمشي وما يقدر هاي كان يجيبون لنا فلاشة يحطونها بالبلازما ويعطونا دروس عليها انه شلون حياة الرفاق بالجبل بالمعارك بالهاي. كانوا يعطونا نظر انه تشوف الرفاق شلون اول كانوا يقاتلون، وانتم زاد مشيتوا على نهج الرفاق هذولا رفاق الشهداء. يعني كانوا يقولون يعني احنا هسه موجودين هنا يعني كله فضل رفاق الشهداء، وانتم المصابين يعني ضحيتوا، الشهداء ضحوا بحياتهم كرمال هالبلد هذا.
وأنتم زادين ضحيتوا بشي من جسمكم مشان هالبلد هذا. كانوا ينطونا دروس عن القائد كمان، وكيف القائد يعني كان يحكي عن الرفاق، عن الجرحى، عن المصابين، عن الشهداء. في كثير من الشباب يعني ما بس أحكي لك عن حالي، كانوا يتمنوا إنه بس إنه هيك يقعدون مع القائد ويحكون معاه ويتعلمون إنه شلون بدهم يمشون على طريق القائد. تعلمنا كثير شغلات يعني بالحياة المدنية، يعني كنا بس شغل وتجي على البيت، تخلص شغلك تجي على البيت تريح ترجع تقعد الصبح تروح على شغلك بس مشان الشغل. أما بالعسكرية تقعد الصبح تلبس جعبتك بدلتك وجعبتك باروتك وتحمي أهلك وناسك وقرايبك وتحمي بلدك من هالدواعش كانت بدها تيجي تاخذ المناطق اللي احنا فيها. تعلمنا شغلات كثيرة. إيه في رفيقات يبتشي كمان معنا. يعني أول ما شفتهم يعني استغربت إنه قد يعني ضحك بنات شايلات سلاح وعم يقاتلوا هاي. يعني أتمنى إنه كل الشباب وكل هاي كل واحد يكون عنده بيش نخوة وهاي زاد يشيل سلاحه ويقف معي. هسه في بنات شايلة سلاح وقاعد تدافع عن المنطقة اللي هي بيها. ليش الشباب زاد ما كلها تشيل سلاح يعني مو بس إنه إحنا، في شباب ثانيين زادين يقولوا إحنا ما نريد نتطوع ما أدري شنو، بس بعدين تندموا إنه ليش ما تطوعوا وليش ما فاتوا مع الرفاق ودافعوا عن المناطق بيهم، لأنه راحوا على المناطق تبع النظام انذلوا انهانوا تندموا بعدين رجعوا قاموا عاد انضموا مع الرفاق وقاموا يطلعوا على الجبهات. أول شيء الله يشافي الجرحى ويرحم الشهداء، وأتمنى إنه من الرفاق اللي على الجبهات بحياتهم لا يتراجعوا عن الجبهة ويتقدموا ويحرروا المناطق اللي لسه مو محررة ويكملوا على المسير هذا ولا يتراجعون أبداً. الله يفك أسر القائد، وأتمنى إن شاء الله الأيام الجاية يكون القائد بيناتنا وترجع يعني مثل ما تقولين كنا نسير إيد واحدة وقلب واحد، كنا ايدنا وقلبنا يعني على الشعب على النظام هذا. وان شاء الله بطلعت القائد يعني راح تصير المنطقة هاي يعني أكثر أمان بالعالم.